السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض إزاي نحل المشاكل اللي بتقابلنا في كتابة الأكواد. في بعض الزملاء اللي متابعين للقناة كانوا بيكتبوا لي في التعليقات إن أنا كاتب الكود صح زي ما أنت كاتبه بالظبط، ولما باجي أدوس على الزر بتاع حفظ البيانات أو الإضافة بيظهر لي خطأ ويدخلني على شاشة محرر الأكواد ويعلم لي كده على أول الكود باللون الأصفر، وأنا كاتب الكود صح زي ما أنت شرحه في الفيديو. وفي ناس تانية كانت بتكتب لي بتقول لي أنا لما باجي أكتب عربي في شاشة محرر الأكواد ما بيرضاش يكتب عربي خالص وبيطلع لي كده حروف غريبة. طيب هناخد النهاردة بعض الأمثلة من المشاكل ديت وهنتعرف إزاي نحلها. بس في البداية يا ريت تدعمني بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة، ويلا بينا نبدأ الحلقة على طول. طيب أول سؤال جالي بيقول لي أنا لما باجي أرحل البيانات من زر حفظ البيانات واجي أدوس على زر حفظ البيانات بيطلع لي خطأ في أول الكود كده بيعلم لي عليه باللون الأصفر، وأنا كاتب الأكواد صح زي ما أنت كاتبها وشارحها في الفيديو وما فيهاش أي أخطاء. طيب حل المشكلة دي إيه؟ المشكلة ديت إن أنت عندك الإكسل باللغة العربية وانا هنا عندي الاكسل باللغة الانجليزية، عشان كده انا كاتب كلمة شيت. انت عندك هتستبدل كلمة شيت ديت بكلمة ورقة. يعني انت عندك في الشيتات هنا هتلاقي شيت 1 شيت 2 شيت 3، ده بالنسبة لي عشان لغة الاكسل نفسه عندي باللغة الانجليزية. طيب لو انت لغة الاكسل عندك باللغة العربية هتلاقي بدل كلمة شيت ديت مكتوب ورقة 1 او ورقة 2 او ورقة 3. طيب نحل المشكلة دي ازاي من الكود بتاعنا؟ هتيجي تخش على الكود دوت وهتيجي تقف على كلمة شيت وتعلم عليها كده زي ما انا معلم عليها، وبالكيبورد هتدوس على كنترول وحرف الاتش هتظهر معاك النافذة ديت، وهتيجي هنا هتستبدل كلمة شيت 1 وهتيجي كده في المستطيل التاني دوت هتكتب كلمة ورقة، هتخلي طبعا اللغة باللغة العربية وهتكتب ورقة 1 بالشكل ده، وهتيجي تعمل هنا replace all. مجرد ان انت تعمل replace all زي كده هيطلع لك رسالة هيقول لك انا هستبدل 56 كلمة موجودة في شاشة الاكواد. هتقول له اوكي، وهتلاقي هنا بدل كلمة شيت 1 بقت ورقة 1، وعدل كل الاكواد اللي في شاشة محرر الأكواد كلها بكلمة ورقة 1. يبقى أنت عدلت كله بضغطة زر واحدة بدل ما تقعد تعدل واحدة واحدة. طيب لو أنت جيت جربت على كده هتلاقي الكود اشتغل معاك عادي مفيهوش أي مشاكل، ده لأن أنت شغال على نسخة عربي وأنا شغال على نسخة إنجليزي. طيب عشان أنا شغال على نسخة إنجليزي هعدل كلمة ورقة 1 دي هخليها شيت 1. هنيجي نقف عليها كده وبالكيبورد هندوس على كنترول اتش، وهاجي هنا هنخلي ديت شيت 1 وهدوس هنا replace all وهندوس اوكي. هيعدل لي الاكواد كلها زي ما انتوا شايفين كده. دي اول حاجة معانا. طيب تاني حاجة معانا بيجي لي سؤال مثلا يقول لي انا لما باجي اكتب اي حاجة باللغة العربية ما بيرضاش يكتب بالعربي وبيطلع لي كلام كده او حروف غريبة، وما بيرضاش شاشة محرر الاكواد دي تكتب بالعربي خالص. طيب نحل المشكلة دي ازاي؟ حلها سهل جدا وبسيط. كل اللي هنعمله زي ما انت واقف كده على شاشة محرر الاكواد هتخش كده من فوق على قائمة تولز، هتيجي هنا على تولز وهنختار منها اوبشن، وهنيجي نختار تاني اختيار هنا اديتور فورمات، وهنيجي هنا على الفونت هنفتح السهم دوت تختار منه كارير نيو ارابيك، تختار الفونت دوت او نوع الخط دوت كارير نيو ارابيك وتدوس اوكي. هتلاقي الكتابة عندك بتكتب عربي عادي والمشكلة عندك هتتحل. طيب كان في سؤال جالي تاني خاص بشاشة نموذج ادخال البيانات دوت. السؤال بيقول لي هنا انا لما باجي ادخل اي بيانات وما حطيتش صورة وباجي ادوس على حفظ البيان بيحصل خطأ. طب تعالى نشوف كده الخطأ دوت. لو انا دوست رن هنا كده هنقول هنا مثلا خالد محمد
السن 50، المؤهل الدراسي بكالوريوس هندسة، الحالة الاجتماعية متزوج. مش هنكمل بقية البيانات، هحط بس اي بيانات كده. وهاجي هنا مثلا على الوظيفة، هنقول هنا مهندس. طيب لو انا جيت اضيف البيانات ديت وما حطيتش الصورة وجيت دوست هنا حفظ بيانات، بنلاقي فيه خطأ ظهر معانا هنا كده. لو دوست هنا ديباج هيدخلني على شاشة محرر الأكواد وهيعلم لي بلون أصفر على كود بتاع الصور. طيب الخطأ ده ظهر ليه؟ هو ظهر هنا عشان أنا لما جيت حطيت البيانات وجيت دوست حفظ بيان هو ما لقاش صورة عشان يحطها، فهو كده إيه مش عارف يعمل إيه، عشان كده ظهر الخطأ دوت. طيب نحل الخطأ ده إزاي؟ هنيجي كده نخش على شاشة محرر الأكواد وهنيجي على الكود اللي احنا كنا كاتبينه، هننزل تحت كده شوية وهاجي هنا من أول نيم بايك بتساوي مي دوت تكست بوكس 2 دوت تكست، هندوس هنا انتر وهبتدي اديله شرط، الشرط اللي انا هعمله قبل الكود بتاع حفظ الصورة. طب هقول له ايه؟ هقول له هنا لو انت ما لقيتش صورة خلاص احفظ لي البيانات بدون الصورة. طيب الكود ده هكتبه ازاي؟ هنقول هنا if image1 dot picture is nothing then وندوس انتر. انا هنا بقوله لو مفيش صورة خلاص ما تعمليش حاجة ورحل بقية البيانات عادي. طيب لو في صورة هنقول هنا else، هيكمل بقى بقية الكود بتاعي، هيبتدي يحفظ الصورة في المسار اللي احنا كنا محددينه. طب وهاجي كده على اخر الكود هنكتب هنا، هنقفل الشرط اللي احنا كنا عاملينه، هنقول end if وندوس انتر. طيب تعالى نروح نجرب كده ونشوف. هندوس رن هنا كده وهنبتدي ندخل اي بيانات. هنقول مثلا هنا عمر تامر، وهنقول مثلا السن 40، المؤهل الدراسي. هحط بقى اي بيانات كده وهنحط هنا الوظيفة محاسب. طيب انا كده مليت البيانات ومش هحط صورة. هنشوف البيانات هتترحل والخطأ اللي كان بيظهر ده هيظهر تاني ولا لا. هندوس هنا حفظ بيان، مجرد ان انا ادوس حفظ بيان البيان اتحفظ واترحل معايا وطلع لي رسالة اهوت تم حفظ البيانات بنجاح. هندوس اوكي. لو دخلنا على الشيت بتاعنا هنلاقي البيان اترحل اهوت زي ما انتم شايفين ومفيش اي اخطاء ظهرت معانا في الكود. طيب لو انا حبيت بقى اجبر المستخدم انه لازم يحط صورة، هنعمل الكلام ده ازاي؟ هنيجي هنا كده على شاشة محرر الاكواد وهنخش على الزر الخاص بحفظ البيانات وهاجي هنا. فاكرين لما كنا بنجبر المستخدم انه لازم يحط اسم الموظف او الوظيفة؟ هنعمل نفس النظام كده. هنيجي كده فوق وهنبتدي نكتب الكود دوت. هقول له هنا if me dot image1 dot picture وهاخد مسافة وهقول له is nothing وهناخد مسافة وأقول له زن. إيه اللي يحصل؟ هيطلع لي رسالة مسج بوكس ونعمل علامتين تنصيص ونوع الرسالة نعمل كوما ونختار VB critical وبعد كده هعمل نقطتين فوق بعض ونعمل exit sub وندوس انتر. وبعد كده اروح احط هنا محتوى الرسالة. هاجي هنا هقول له من فضلك ادخل صورة الموظف. طيب تعالوا نروح نجرب كده ونشوف. لو دوست رن كده وجيت حطيت اي بيانات، قلت مثلا هنا هاني شاكر، قلت السن 50، المؤهل الدراسي، الحالة الاجتماعية، رقم التليفون، العنوان،
وجيت هنا على الوظيفة قلت محاسب. طيب لو انا كده مليت البيانات وما حطيتش صورة، لو جيت دوست حفظ بيانات هنا هنلاقي في رسالة طلعت من فضلك ادخل صورة الموظف. طيب يبقى انا كده اجبرت المستخدم انه لازم يحمل الصورة بتاعة الموظف عشان خاطر ما ينفعش نضيف بيانات من غير صورة. هنفترض مثلا ان الصورة ديت يعني شاكر، وهندوس اوبن كده احنا حطينا صورة. لو دوست هنا حفظ بيان هنلاقي البيانات اتحفظت وطلع لي رسالة تم حفظ البيانات بنجاح. لو بصينا على الشيت بتاعنا هنلاقي البيان اترحل اهوت، وهنلاقي الامتداد بتاع الصورة نزل زي ما انتوا شايفين كده باسم الصورة. طيب يبقى احنا كده عرفنا ازاي نحل الخطأ لو احنا مش عايزين نحط صورة، حلينا المشكلة بتاعتها. وبرضو لو اجبرنا المستخدم انه يحط صورة عملنا الكود اجبار المستخدم ازاي يحط صورة. طيب برضو كان في سؤال جاي لي بيقول لي ان وهو بيكتب الاكواد في شاشة محرر الاكواد الخط بيبقى صغير قوي وانا مش عارف اكبره منين. طيب هنيجي هنا هنقول مثلا هنا insert، هنعمل مديول جديد. لما بنيجي نكتب اي كود هنقول هنا sub اي اسم مثلا. لما بتيجي تكتب اي اكواد هنا الخط مثلا انا عايز اتحكم في حجم الخط اللي انا بكتبه دوت. نتحكم في حجم الخط ده ازاي؟ هنيجي هنا على tools واوبشن، وهنيجي على editor format، وهنلاقي هنا السايز. هتفتح السهم دوت كده وتختار حجم الخط. لو اخترت مثلا هنا 24 ودوست اوكي هيطلع لك حجم الخط 24، هو اوريدي اصلا عندي كان 24. طيب تعالى كده عشان يبقى ظاهر وواضح بالنسبة لكم، انا الخط اللي انتوا شايفينه دوت ده اقصى حد عندي اللي هو 24. طيب لو انا جيت صغرته هندوس هنا على تولز واوبشن واديتور فورمات، وهاجي هنا على السايز اخترت مثلا 8 ودوست اوكي هتلاقي الخط بقى بالشكل دوت. طيب انا كده مش شايف حاجة، عايز اكبر الخط شوية، هندوس تولز اوبشن اديتور فورمات، هنفتح السايز وهبتدي اختار حجم الخط هخليه مثلا اخر حاجة عندي 24 وهدوس اوكي هيظهر معانا بالشكل دوت. طيب انا لو عايز دلوقتي اغير الكتابة ديت تبقى ايه او الخلفية بتاعت شاشة محرر الاكواد نعملها ازاي؟ يعني لو عايز اغير لون الكتابة او الخلفية برضو بنفس الطريقة هنيجي هنا تولز واوبشن واديتور فورمات، وهنلاقي فيه 3 حاجات هنا فور جراوند وباك جراوند وانديكيتور. طبعا ال3 حاجات دي لو فتحت اي سهم منهم كده هتلاقي مجموعة من الالوان. لو اخترت مثلا اللون ده كده وجيت اخترت مثلا هنا الباك جراوند خليته مثلا اسود، وهنا الفور جراوند اخترت مثلا اللون الاحمر، وهنا انديكاتور اخترت اي لون مثلا اللون ده كده ودوست اوكي هتطلع معانا بالشكل دوت. طبعا الالوان ديت انت طبعا بتختار اي لون انت عايزه، مجرد بس ان احنا ايه بنغير في الالوان كده. لو دوست اوكي هتظهر معانا بالشكل دوت. طيب لو جيت اكتب بقى اي كود هتظهر معانا بالشكل ده كده. يعني انت ممكن تتحكم في الخلفية بتاعت الشاشة او في حجم الشاشة وفي اللون بتاع الكتابة نفسها. طيب لو عايزين نرجعها تاني زي ما كانت بندوس هنا على تولز واوبشن وإديتور فورمات، وباجي هنا بخلي كل حاجة اوتو، نخلي دي اوتو ونخلي الباك جراوند اوتو ونخلي دي كمان اوتو وهندوس اوكي هتظهر معانا بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين كده. النقطة بس اللي انا عايز اأكد عليها، انت بالنسبة لك لو نسخة الاوفيس عندك عربي بتغير كلمة شيت ديت لورقة 1 او ورقة 2 حسب ما انت بترحل البيانات، لكن بقية الاكواد مكتوبة زي ما هي بالانجليزي ما فيهاش اي تغيير. كل اللي انت بتغيره كلمة شيت بس
بدل ما هي شيت واحد بتخليها ورقة واحد. كان في سؤال جالي برضو عايز يعمل زر للطباعة ويحطه هنا بحيث ان هو يطبع الشيت الخاص بالبيانات ديت. طيب هنعملها ازاي؟ نختار اي زر مثلا من هنا كوبي كده ونحطه في اي مكان بيست، ونيجي كده نسحبها نحطه هنا مثلا كده، وهنغير المسمى دوت وهنكتبه ايه؟ طباعة، او نكتبه مثلا ايه؟ برنت. طيب وهاجي هنا نخش على الزر ده كده دبل كليك، وهبتدي احط الكود دوت. هي البيانات عندي اللي انا عايز اطبعها موجودة فين؟ موجودة في شيت واحد، يبقى اكتب هنا شيت واحد دوت رينج ونفتح القوس وهنعمل علامتين تنصيص، وابتدي احدد الرينج اللي انا عايز اطبعه. انا مثلا عايز اطبع الجزء ده كله من اول كود الموظف لحد مثلا اجمالي الدخل، مش عايز امتداد الصورة. طيب من كود الموظف البيانات بتبتدي منين؟ من A3. طيب وبتنتهي فين؟ بتنتهي لإم، واشوف بقى البيانات دي عندي ممتدة، هنقول مثلا لغاية M100. طيب يبقى هنيجي كده على محرر الأكواد، هقول له البيانات بتبتدي من A3، وهنعمل نقطتين فوق بعض وهقول له M100، وبعد كده هنعمل علامتين تنصيص وهنقفل القوس، وبعد كده هقول له دوت برنت بريفيو وندوس انتر. طيب ونروح كده نجرب ونطبع ونشوف. لو دوست رن هنا كده وجيت حبيت ادوس اطبع البيانات ودوست على كلمة برنت هنا كده، طبعا هي الطباعة ظاهرة اهيت ورا الفورم بتاعي والفورم مش عايز يتحرك. يبقى كده لازم انا قبل ما ادوس على زر الطباعة دوت يبقى لازم نزود حاجة في الكود انه يخفي لي الفورم دوت. طيب عايزين نقفل البتاع ده، هنقفله ازاي؟ هنيجي من تحت كده ونقفل الشاشة بتاعتنا كده. هنيجي نخش على الزر ده تاني وهاجي في البداية كده هنقول له ايه؟ هنقول له unload me، يعني اقفلني او اقفل النموذج المفتوح، وبعد كده اظهر الطبعة. طب هنيجي نجرب مرة تانية كده. لو انا عايز اطبع هندوس هنا برنت، قفل الفورم وطلع لي الورقة اللي انا عايز اطبعها. طيب الورقة دي جاية بالطول، انا عايز اظبطها، هنخش هنا على بيج سيت اب وهنخلي الورقة بالعرض وهندوس اوكي. هنلاقي الورقة جت كده بالعرض بس البيانات مش كاملة. طب برضو نقدر ننسق فيها، هندوس هنا بيج سيت اب وهنيجي هنا نصغر بدل ما هي 100% كده نخليها مثلا ايه 90، وهاجي هنا على الميرج اصغر الهوامش شوية بالشكل دوت، وهخلي مثلا ايه هوريزونتالي يبقى البيانات موجودة في النص، وهندوس اوكي. هنلاقي جابت لي برضو لغاية الدرجة. طيب لو انا عايز اعملها على طول مرة واحدة هنقفل كده وهنخش على الشيت بتاعنا، وهاجي نقف هنا على البيج بريك بريفيو هنقف عليها كده، هنلاقي حدود الطبعة طالعة هنا لغاية هنا اهو الدرجة الوظيفية. لا انا همسك الخط الازرق دوت وهسحبه لغاية اجمالي الدخل كده، يبقى هو ده الجزء اللي انا عايز اطبعه بس. طيب بعد كده هنخش على الوضع النورمال. لو انا جيت بقى ايه فتحت الفورم بتاعي وحبيت اطبع كده البيانات هتطلع معايا بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين. دي معظم المشاكل اللي الناس كانت بتكتب لي فيها في التعليقات. يا رب اكون قدرت اوصل لكم المعلومة بطريقة سهلة، واتمنى يكون الفيديو عجبكم. يا ريت ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لاول مرة يعمل اشتراك في القناة، وانتظروني في الحلقة القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.